السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ Bon، بعض التصريحات تاع زفزاف، الصحافة الفرنسية راهي شنت حمله على القويري. شوفوا، ما هضروش على شعيبي. دوك نقول لكم علاش ما هضروش على شعيبي. على تصريحات تاع زفزاف على عوار، داروا مقال على عوار في RMC، وزادوا داروا مقال على قويري في RMC، وزاد تانيك هو دار تصريحات. التصريحات هذه دوك نحاولوا نفسروها والعلم عند الله. نعطي لكم التصريحات تاعو، نحكوا على واسمو RMC هذه. خاوتي، شفاو ادم وناس نهار ما اختار المنتخب الوطني الجزائري وداروا حصة كبيرة في RMC هذه، ويهضروا يقول لك باللي par exemple كيفاش حنا نكونوا وكذا وهذا موهوب وكيفاش حنا نكونوا وهما يجوا يدوا باطل. داروا حمله على هذيك اللي اللاعبين. دوك نحكوا، نخليكم اولا راكم تشوفوا RMC راهي دايرة هنايا، تقول لك كيما نقولوا قويري ينفي كيما نقولوا انه عنده علم بالاتحاديه، باللي تواصلت معه وما تواصلتش معه. دوك نحكوا في هذه النقطه، نخليكم تسمعوه اولا هو يهضر ومن بعد نفسروا الهضرة تاعو ومن بعد ندخلوا في الموضوع الثاني تاع حسام عوار. وقبل ما ندخلوا في الموضوع الثاني تاع حسام عوار نهضروا ثاني تصريحات تاع جمال بالماضي. هاوليك واش قال هو على كل حال. Ce matin, le président de la Fédération algérienne de football qui a parlé de toi en disant qu'il y avait des discussions en cours, peut-être pour qui a évoqué des possibles discussions en cours avec toi, actuelles. Est-ce que c'est le cas? Est-ce qu'il y a des discussions ou Ah bah, mais moi, j'étais pas au courant. T'es pas en réflexion par rapport à ça? On sait que ils essayent d'avoir beaucoup de binationaux, ça pourrait être aussi un challenge qui pourrait te tenter. Est-ce que le choix est arrêté dans ta tête? Non, pour l'instant, je suis en équipe de France Espoir. On a l'Euro en fin de saison à préparer. Mais à l'heure d'aujourd'hui, je me concentre sur le Stade Rennais. Bon، دوك نحكوا واش قال هنايا. سقساه الصحفي قال له كيما تاع حسام عوار، دوك نجيكم ليها. على كل حال ما تقدرش تعرف واش راهو داخل قلبه، لان انا نقول لكم باللي هو سقساه قال له رئيس الاتحادية راهو تكلم اليوم باللي كيما نقولوا راهم تواصلوا معاك وكذا وكذا. رئيس الاتحادية زفزاف يا اخي سمعتوا واش قال؟ قال باللي pas encore، مازال مازال، يعني مازال. قلت لكم مازال هذه ما تقدرش تعرف واش هي مازال. Est-ce que مازال par exemple باش يغير الجنسيه؟ لان محادثات تحدثوا معاه، قال لهم على باليش، قال لهم انا سمعتها من عندكم دوكا برك. هو سقساه صحفي قال له بزاف كاين les binationaux على يعني مزدوجي الجنسية هادو باش يمثلوا، وممكن يكون عندك par exemple حد par exemple، هل خديت القرار؟ ركزوا لي مليح عليها هذه مليح. قال له هل خديت القرار كما نقولوا باش تمثل المنتخب الجزائري؟ واش قال له غويري؟ رد عليه. هنا ما نقدروش نعرفوا est-ce que دبلوماسي او est-ce que حقيقه، ولكن كاين امر دوك نهضروا فيه. قال له non، مازال ما خديتش ال décision. قال له لحد الان هضر كلام normal. Est-ce que راهو يمعني باللي non ما نمثلش؟ بصح هو ما قالش non ما نمثلش، قال non مازال يعني ما خديتش القرار. قال له لحد الان راني في l'équipe France تاع الاصاغر، وصح لحد الان راهو في l'équipe France تاع الاصاغر. قال لهم عندنا اليورو في نهاية السنة هذه كيما نقولوا باش نحضروه. هذا واش قال. ايه هو صح راهو في l'équipe nationale تاع الاصاغر تاع فرنسا وعندهم اليورو في، يعني حاجة ماشي جديدة واش قالها، فهمتوا؟ ما قالش لا لا ولا قال non مازال ما خديتش ال décision. من بعد واش قال؟ قال حاليا راني مركز على النادي تاعي. هادي نولوا ليها هنايا. واش حبيت نوصي خاوتي، ما تبداوش تسبوا برك، لان هو كي قال non هنايا راهو دير روحو شغل كيما نقولوا كلام دبلوماسي. الصحافة الفرنسية كيما حسام عوار يا اخي هضر عليه بالماضي، بالماضي هضر عليه هكذا، قالوا مازال ما غيرش الجنسية لحد الان. لحد الان يعني راهو دفع ومازال ما تغيرتش الجنسيه، مازال ما تغير، هذه عندها شهر ونص، مازال ما تغيرتش الجنسية لحد الان. سقساو حسام عوار في المؤتمر الصحفي، قال نفس الكلام اللي قالوا قويري، قال لهم يعني ماشي الموضوع اللي نحكوا فيه دوكا، عندنا ماتش راح نحكوا على الماتش، راني مركز على الماتش اللي راح نلعبوا هذاك الماتش ولا ما على بالي مع من. وهذا هو واش قال قويري، قال له ما سمعتش. هنا ينفي. بالماضي قال لك باللي هضرت معاهم كاع. بالماضي قال لك انا هضرت، ما قالش ما هضروش معاك، قال non ما على باليش، هذا وين سمعتها من عندك وكذا. يعني هنا بالماضي راه قال باللي هضرت معاهم كاع، هضر معاه هضر كذا. هنا ما نقدرش نقول لكم est-ce que دبلوماسي ولا لا لا. خاوتي، واش حبيت نقول لكم، من بالكم برك كيما نقولوا. يخرج الصحافة ويقول لك راهو ينفي وما راهوش حايب يمثل المنتخب، وراهو قال، راني نعاودها، راهو قال ما على باليش est-ce que يمثل ولا لا لا. ولكن الانسان ما يتهجمش على شخص قالها لكم بالماضي، مش يقول لكم الصحافة تروحوا تسبوا. راهو قال حاليا راني مع فرق، حاليا راني في المنتخب تاع الاصاغر، وصح من حقه، راهو ما يقدرش يعطي لهم الرسمي هذا، ما يقدرش يعطي لهم الرسمي. وعندنا اليورو راه في اخر السنه، اليورو مع تاع الاصاغر ماشي مع تاع الاكابر في اخر السنه، وهذه حقيقه. عندهم اليورو في تاع، وقال له راني مركز مع النادي، ما قالوش راني مركز مع المنتخب. ركزوا لي مليح عليها مليح هذه. والعلم عند الله، est-ce que يمثل مرحبا به، ما يمثلش الله يسهل عليه، normal. عنده ثلاث جنسيات، عنده جنسية فرنسيه، عنده الجنسية الايطاليه، وعنده الجنسية الجزائريه. اذا ما حبش يخير الجزائر ويستنى، خليه يستنى يدبر راسه. هذا ما كان، هذه هي النقطة اللي حبيت نوصل لها. نجو تاع حسام عوار، راكم تشوفوا زادوا داروا على حسام عوار، وحسام عوار راهو تقريبا، ماشي تقريبا، رسميا كيهضر عليه جمال بالماضي في المؤتمر الصحفي وقال لك الجنسية مازال ما تغيرتلوش، الجنسية مازال ما تغيرتلوش. يعني السيد راه واثق، بالماضي راه يقول هنا بالمعنى باللي الجنسية مازال ما تغيرتلوش. اول السيد يبدا يغير الجنسيه، يعطي الموافقة ومن بعد يبدا يغير الجنسيه. اذا هو ما عطاش الموافقه، علاش نتكلموا على تغيير الجنسيه؟ هذا واش حبيت نقول لكم. شوفوا واش يهضروا RMC. RMC واش تقول لك؟ رئيس الاتحاد الجزائري يؤكد ان عوار اعطى الضوء الاخضر للعب مع الثعالب الصحراء. ماشي الضوء الاخضر، بدا في تغيير الجنسية ودفع ال dossier باش يغير الجنسيه. واشار رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم جهيد زفزاف على ميكروفون التلفزيون المحلي الى ان اللاعب الفرنسي الدولي حسام عوار اعطى موافقته على الانضمام. هو ما قالش اعطى الموافقه. شوف كيفاش يحولوا الهضره. زفزاف قال لك كيما نقولوا راهي مشات بيها مع عوار، راهي مشات بيها مع عوار. ما قالش عطى الموافقه. الموافقة راهو ça fait longtemps اللي عطاها، ماشي هو اللي عطى الموافقه. نهار ما هبط المدينة تاعو حسام عوار، نهضروا معاه ولاد المدينة وكذا، هو اللي عيط لجمال بالماضي، ماشي جمال بالماضي عيط له. عيط لجمال بالماضي وقال له راني واجد. هو اللي عيط لجمال بالماضي. قال لك لاعب خط الوسط البالغ من العمر 24 عاما لم يقدم باضافة الطابع الرسمي على اي شيء من جانبه. يعني هنا راه يقول لك باللي حسام عوار ما قال والو، ما قالش باللي حاجة صحيحه ولا ما. عوار مازال ما هضرش، وهما اللي راهم يهضروا، الجزائريين اللي راهم يهضروا. قال لك تقدم رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم ملف حسام عوار، وردا على سؤاله من التلفزيون المحلي اوضح على واسمه اوضح جهيد زفزاف ان اللاعب اعطى موافقته على تغيير الجنسية الرياضيه، وهو الذي ارتدى بالفعل القميص الازرق مرة واحده. حسام عوار لم يتخذ القرار الرسمي بعد. هادو ما هما راهم يقولوا باللي حسام عوار ما راهمش حابين، ما يحبوش هادو، ما يحبوش، فرنسا ما تحبش. قال لك لقد مرت اشهر منذ ان تم الاعلان عن ان اللاعب المتدرب في ليون، شوف كيفاش راهم يقول لك المتدرب في ليون، قريبا جدا من ثعالب الصحراء دون ان يقرر مع ذلك اتخاذ قرار. يقول لك باللي هما non، عوار ما اتخذش قرار، الجزائريين برك اللي راهم يهضروا عليهم. على هذيك اللي قلت لكم ما تروحوش تسبوا par exemple غويري، ما على بالكمش واش كاين. هضرت تصريحات عادية جدا، ماشي اللي تروح تسبوا. يعني هما هادو les Français ماذا بيهم تسب عوار، تسب مو ما يجوش، هما على بالهم باللي حسام عوار دفع. قال خلال المؤتمر الصحفي تاع نوفمبر جمال بابا كان الشخص المعني قد تهرب على حسام عوار، قد تهرب الشخص المعني تاع ليون، قد تهرب من الموضوع على هامش اجتماع ضد ليون. في هذاك المؤتمر الصحفي تاع ليون راكم تشوفوا باللي راهم، شوفوا خوتي، اللاعبين اللي خرجوا كيما ايت النوري دفع الجنسية حتى عطلوا له شوية وكذا من، بصح كيما نقولوا راهو في الانجليز. واللاعبين اللي راهم، شوفوا علاش ما، هذه هي النقطة اللي حبيت نهضر لكم، علاش ما هضروش على شعيبي؟ شعيبي لان ما مثلش المنتخب تاع الاصاغر، ما مثل والو، خلاص. شعيبي ما يسحقش فرنسا، même يضغطوا عليه ما يسحقش، غير اذا ضغطوا على النادي تاعو ما يلعبوهش، يولوا يشبعوه دكه وكذا. شعيبي ما تقدرش تضغط عليه فرنسا لان والو، خلاص راهو جزائري. ما قالها زفزاف، قال لك ما عندوش الكارت تاعو مع الفيفا، خلاص هو ما لعبش مع المنتخب فرنسا، يقول برك راني مع الجزائر، راهو مع الجزائر. وقال جمال بالماضي ما هضروش على شعيبي، هضروا على عوار وهضروا على قويري. علاش؟ هادوما اللي لعبوا في المنتخب تاع الاصاغر ولعبوا في المنتخب تاع فرنسا، وقويري نفس الشيء، يضغطوا عليهم ويضغطوا، ماذا بهم ما يجوش فرنسا، ماذا بها اللاعبين هادوما ما تديهمش الجزائر، هما يلعبوهمش. المشكل هما راكو شتو déjà la Coupe du monde. كيفاش ولاو يسبوا فيهم وينتقدوا في هذوما ذوي الجنسيه، كيما نقولوا ال double nationalité، او هذوما الافارقة اللي راهم يلعبوا في l'équipe nationale تاعهم. كي يربحوا كاس العالم يحطوا البيوضه الاولانيين ويحطوا ذوي السمر، واسمه les étrangers، حطوهم من اللور. عنصرية directe. فرنسا ماذا بها ما يجوش اللاعبين للجزائر وما يلعبوهمش في المنتخب تاعهم. هذه هي زكاره. يقول لك هادو ما ترباو هنا، ما يلعبوش مع المنتخب تاعنا، ما تديهمش الجزائر، ما تديهمش، ترباو عندنا وحنا اللي علم، يقول لك حنا علمناهم كرة قدم، كيما اللي داروا على ادم وناس. حنا خسرنا عليهم دراهم، حنا كيما نقولوا رعنعناهم، حنا اللي علمناهم يلعبوا كرة قدم وكذا منهم. بعد تجي الجزائر تديهم قبه. هما هكذا يخموا. هذه هي. على هذه خاوتي نوصيكم، بالك تخرج صحافة الخروط وراكم تعرفوهم، الهداف وكذا، يقول لك باللي راهو رفض الجزائر وراهو قال لكم باللي راني نتمنى نلعب مع المنتخب الفرنسي. قال لك لحد الان راني مع المنتخب تاع الاصاغر، وصح لحد الان مازال راهو مع المنتخب تاع الاصاغر. وعندنا كيما نقولوا كاس اليورو تاع كيما نقولوا تاع الاصاغر هذايا في نهاية السنه. قال لك رانا نوجدوا اليورو. قال لك راني حاليا راني كيما نقولوا حايط راسي مع النادي تاعي، وهذه قالها ثاني حسام عوار. هذا ما كان، هذا واش نقدر نقول لكم خاوتي. ما نطولش عليكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.